في بلاد الباك كان الملتقى، في بلاد الباك كان الملتقى، كانت الدنيا صباحا مشرقا، حسنها والصبح حين اجتمعا مثل نورين بقلب ائتلقا. كم تهادت كم تهادت مثل غصن وارف فاح منه الدوح عطرا عاشقا، راقصت كل الأماني لحظة أجبرت كل الأماني تعشقا. أن أرى موجا وريحا شاطئا يتجاذب ثوبها حد الشقا، يا لروحي ما دها يهماءها أن تجد حبا وقلبا عاشقا. إنها الأقدار ما أقدارنا غير سحب نرتجي منها السقا، فيك يا بنجاب حسن ربما لم يشأ خلاقه أن يسرقا. وردة كانت وغصن مائس، نغمة في الروح نسمة في الروح ناغاها النقا، حلوة كانت ولكن رمشها لم يكن إلا شقاء مطلقا.